لم تتوقف وتيرة العمل النشط في شركة مرابع العراق الخضراء، وكمثال عنه مشروع إيناي بايبيارد ساحة تجمع الأنابيب الذي يبين كم الجهود المبذولة والأعمال المتقنة. شركة إيناي النفطية الإيطالية هي جزء من هيئة تشغيل حقل الزبير النفطي. كانت قد تعاقدت مع شركة مرابع العراق الخضراء التي استلمت العقد اللوجستي لأعمال الحقل برمته، ومن ضمنه مشروع إيناي، وذلك بشكل متكامل ودائم، ونجحت نجاحا باهرا عبر آلياتها الحديثة والمجهزة والصالحة للعمل، برفقة عمال مدربين وملتزمين بقواعد السلامة وخطط رفع وتحميل متقنة، مع التزام تام بالوقت والمدة الزمنية لتنفيذ الأعمال لكل مشاريع الحقل. شركة مرابع العراق الخضراء لطالما حرصت وتحرص على الإتقان والجودة في الأداء، فلا تهمل جانب تنظيف المحطات وتعقيمها وتعفيرها، لضمان أن تكون خدمات مشروع إيناي ومشاريع هيئة تشغيل الزبير النفطي برمتها خدمات متقنة ومتكاملة.